كم مرة شفت ستوري لواحد صاحبك مسافر أوروبا أو واحدة صاحبتك اتخطبت لواحد غني، وبدل ما تفرحوا لهم عملتوا زوم على الصورة عشان تدوروا على أي ديفو يبرد ناركم؟ كرشه كبير شوية، مناخيرها طالعة وحشة في الإضاءة، حتى النحت باين، وكمان لابسة شنطة مضروبة. ولو ما لقيتوش أي غلطة تريحكم اقفلوا التليفون وانتوا حاسين إن انتوا فاشلين. عادي، كلنا عملناها. في اللحظة دي فرحة غيرك اتحولت لإهانة شخصية ليك. أقذر وأصدق شعور بشري، الشعور اللي مستحيل تعترف فيه حتى قدام مرايتك، هو اللي هنتكلم عليه النهاردة. سميته مخزن الدنيا، وركنت فيه كل الكراكيب اللي بخاف افتحها لوحدي، مشاعر على مفاهيم وشوية ظواهر بعدي عليها وانا ساكت. أنا الفحيص، والنهاردة سحبت لكم صندوق لونه أخضر من جوه وكله سم. فضوا دماغكم النهاردة وركزوا في الفاتورة، عشان الثمن اللي هندفعه النهاردة هو سلامك الداخلي. السم اللي في المنتج ده انت بتشتريه كل يوم بإرادتك وتستنى حد تاني هو اللي يموت. النهارده هنتكلم عن الغيرة، او في حالتنا دي بمعنى اصح الحقد او الحسد. رحبوا معايا بأنيس في نسخته الخضراء المريضة. أنيس النهارده مش عايز ينجح. أنيس عايز يفرقع بالونات الناس التانية عشان يبان هو اكبر واحد في الأوضة. يلا نبدأ. هو احنا ليه بنغير؟ عشان ما نجلدش نفسنا ونكون حقانيين. المخ البشري متبرمج انه يعيش باي طريقه. زمان في الغابه الموارد كانت قليله قوي، تفاحه واحده، حته لحمه واحده، لو حد غيرك خدها انت هتموت من جوع. فمخك زرع فيك انذار الخطر ده. انت متبرمج تشوف العالم على انه حته كيكه واحده، لو حد خد منها حته كبيره يبقى الحته بتاعتك بدات تقل. انتوا عارفين يا جماعه ان الغيره مش اختراع بشري خالص، يعني مش محصور على الانسان. العلماء زمان جابوا قفصين فيهم قردين وادوا للقفص الاولاني خيار، فالقرد خد الخيار وقعد ياكل وهو مبسوط. بعدها بشويه راحوا للقفص اللي قدامه على طول وادوا للقرد الثاني عنب، والعنب عند القرود هو الكافيار عندنا. اول ما القرد اللي بياكل خيار شاف القرد التاني بياكل عنب، قعد يصوت ويخبط ويرمي كانه بالظبط بيقول لهم اشمعنى هو. علم النفس بيفرق بين حاجتين بنتلخبط فيهم دايما. الغيره او جيلسي دي بتحصل لما تكون خايف تخسر حاجه بتاعتك لصالح حد تاني، زي غيرتك على مراتك او صاحبك الانتيم اللي بقى يخرج مع ناس تانيه، وغالبا بيكون فيها 3 اطراف. والنوع التاني اللي هو الحقد او الانفي، انك تكون عايز الحاجه اللي في ايد غيرك، ومش بس كده، انت متضايق انها معاه، زي فلوسه، نجاحه، وعيلته، وولاده، وغالبا بيكون فيها طرفين بس. وبما اننا جبنا سيره العلاقات، تعال خدكم سريعا كده في الغيره في العلاقات. دي بيسموها رومانتيك جالسي، وبتيجي في 3 اشكال. الغيره الصحيه healthy jealousy، ودي بتبقى رشه الملح اللي بتخلي الاكل طعمه حلو، شويه اهتمام، سؤال من باب الخوف، احساسك انك غالي عند الطرف الثاني. دي الغيره اللي بتحمي العلاقه. وفي النوع الثاني الغيره المرضيه او التملك، وبيسموها pathological jealousy. دي بقى مش ملح خالص، ده سم في الاكل، تفتيش في الموبايلات، اسئله تحقيق، كنت اونلاين الساعه 3 الفجر بتكلم مين، وتتفنن في انك تعزل الطرف الثاني عن صحابه واهله. باشا انت مش بتحب، انت بتستعبد. وفي الغيره باثر رجعي retroactive jealousy، رعب، ده فيلم رعب بقى. اغرب واعقد نوع، انك تغير من ماضي شريك حياتك، تبنجه وتخليه يحكي لك عن الاكس، وبعدين تقعد تحرق دمك وتتخانق معاه على حاجات حصلت قبل ما تعرفه اصلا. حضرتك بتحارب اشباح ملهاش وجود. احنا ليه بنغير غيره مرضيه دي؟ مخك بيضحك عليك ويقول لك انك بتعمل كده بدافع الحب، بس الحقيقه النفسيه تصدم شويتين. احنا بنعمل كده عشان شويه علامات ممكن يكونوا عندنا، زي مثلا انعدام الامانه والانسكيورتي. انت مش خايف انها تسيبك عشان لقيت حد احسن، انت من جواك مقتنع انك مش كفايه. فالغيره هنا مش حب للطرف الثاني، دي عقده نقص جواك انت. او في الاسقاط بروجكشن، الحرامي بيشوف كل الناس حراميه، يعني احيانا اللي بيغير بجنون وبيخون اللي قدامه طول الوقت بيكون هو نفسه اللي عينه زايغه او عنده استعداد للخيانه، فبيسقط ده على شريكه. وفي خوف الهجر fear of abandonment، ودي غالبا بتيجي من صدمات الطفوله، حد اهله سابوه او اهملوه فبيكبر ماسك في شريك حياته بكلبشات عشان ما يعيش وجع الوحده تاني. انت عارف ان هرمون الاوكسيتوسين اللي بيسموه هرمون الحب والارتباط، العلماء اكتشفوا ان هو نفسه اللي بيزود الغيره المرضيه والعدوانيه. اسود، يعني الهرمون اللي بيخليك تحضن هو نفس الهرمون اللي بيخليك تعض لو خفت تخسر. وبعد ما اتكلمنا عن الغيره في العلاقات، في بقى لما تغير من نجاح غيرك في الحياه. دي متقسمه لنوعين، الغيره البيضاء او البناين انفي، ودي الغيره اللي بتشجعك لما بتشوف حد ناجح، بتحس بالنغزه زيها بس بتقول انا كمان اقدر، ما هي بتحصل اهي، ودي صحيه جدا ومطلوبه عشان نتحرك من مكان. وفي الغيره الثانيه اللي هي الغيره السوداء او الماليشيس انفي، ودي السواد كله. انت هنا مش عايز تطور من نفسك عشان توصل له، انت عايز تخليه ينزل لمستواك عشان ترتاح، لان حضرتك بتشوف نجاحه تهديد لكرامتك، فبتبدا تقلل منه وتشوه من صورته. بدل ما تبذل مجهود عشان تبني عمارتك، انت بتعمل كل المجهود الممكن عشان تهد عمارته هو. طيب ازاي تعرف ان سم الغيره مشي في دمك؟ في شويه اعراض لو جاتلك اعرف انك تسممت. مثلا التقليل من المجهود ديسكاونتنج، لما حد ينجح تقول يا عم ده حظ، ده بيطبل للمدير طول عمره، او دي واحده متجوزه واحد غني. مخك بيخترع اي حاجه عشان يثبت لك انهم ما يستاهلوش النجاح ده، بتحمي غرورك من انك تعترف انهم اشتغلوا اكتر منك. وفي عرض تاني اللي هو الفرحه المريضه او الشمات، بيسموها بالالماني شادنفغايده. لما تسمع ان زميلك اللي اترقى في الشغل عمل حادثه بعربيته الجديده او طلق مراته، تلاقي نفسك بتبتسم ابتسامه خفيه من جواك، بتحس بعداله سماويه مزيفه. انا بحسها قذاره ارضيه مؤكده. دي اكتر علامه مرعبه بتاكد ان روحك بتعفن.
وتالت عرض الانسحاب او افايدنس. بتبدا تبعد عن كل اصحابك الناجحين مش عشان هم وحشين، بس عشان قعدتك معاهم بتفكرك بفشل. بتختار تقعد مع ناس اقل منك عشان تحس انك نجم الشله. الاحصائيات بتقول ان الغيره بتوصل لاعلى مستوياتها في سن العشرينات وبدايه الثلاثينات، لان دي فتره تاسيس الحياه، وكل ما بنكبر الغيره بتقل لاننا بنبدا نرضى بالباكج اللي في حياتنا. طب فاتوره العلاج ايه؟ 3 طرق تخليك تعالج السم ده قبل ما يخلص عليك. افضح العفريت. يا جماعه الغيره بتموت لما بتطلع للنور. اول ما تحس بالنغزه واجه نفسك وقول انا غيران من فلان. الاعتراف ده بيكسر كبرياء الايجو اللي جواك على فكره، والسم بيفقد مفعوله لما بتسميه باسم. تاني حاجه استخدمها كانها بوصله. على فكره يا جماعه الغيره مش شتيمه، دي خريطه بتشاور لك بصباعها على اكتر حاجه انت مكسل تدفع ثمنها. مثلا شفت جسم واحد صاحبك بقى رياضي بعد ما بيروح الجيم كتير، يبقى روحك جواك بتصرخ فيك عشان تبطل كسل وتنزل الجيم. تالت حاجه صفقه الباكج او ذا باكج ديل، دي بقى اللي بتخلص الكلام كله. يا جماعه احنا بنبص على لقطه النجاح بس، مع ان الدنيا عمرها ما كانت بتتباع قطاع. يعني لو هتاخد حياه شخص خدها كامله بقى، خدها بنجاحها بامراضها بوحدتها بكواليسها اللي عمره ما بيحكي عنها. وعلى فكره لو شفت فاتوره حياته كامله صدقني هتحضن حياتك وتبوس ايدك وش وظهر. فما تقعدش تشرب في السم وتستنى غيرك هو اللي يقع. نجاح غيرك مش معناه فشلك، ولا فشل غيرك معناه نجاحك. مفيش اي علاقه. وعلاقتك بشريك حياتك المفروض تكون سكن مش سجن. ولو حسيت انك بدات تفوق من كراكيب مخزن الدنيا اللي فرزناها النهارده، اتاكد انك مشترك في القناه. ارجع شوف اللي فاتك من فواتير الوحده والقلق والمقارنه عشان تفهم الخريطه كامله. نظفنا المخزن من الغيره، حلو، بس في وحش اكبر مستنينا في الصندوق اللي جاي. الشعور اللي بياكل في عمرك وانت باصص لورا، الندم. جهزوا نفسكم للفاتوره اللي جايه لان الندم ثمنه غالي قوي. انيس بيه فضل غيران من بالونات الناس كلها، كلبش اللي بيحبهم لحد ما خنقهم فنسي ينفخ نفسه، وفضل صغير واخضر وحقود، وعشان كده لازم نخلص منك يا انيس.